بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم دكتور محمد من أكاديمية دكتور تريدينج أكاديمي لتعليم التداول، والنهاردة بعدنا مع محاضرة إن شاء الله تكون ممتعة ومفيدة، وهي المحاضرة رقم 3 من كورس الSK. الناس اللي متابعانا واللي بتسألنا، شكرا لكل الناس اللي بتتفاعل وبتسأل، ونتمنى إن الكورس إن شاء الله يكون محقق معانا استفادة كويسة. بعد المحاضرة دي إن شاء الله احنا بنوعدكم برضو كالعادة انها تكون سريعة ومركزة وممتعة وبسيطة، ومن بعدها ان شاء الله انت هتبقى قادر على التداول بصورة جيدة. يعني هنحاول نلخص فيها معلومات مهمة، وان شاء الله بعدها هيكون في محاضرة رابعة، وان شاء الله المحاضرة الخامسة والختامية هتكون لايف تداول وتحليل على السوق الحقيقي، ومن بعدها نبدأ تداول ان شاء الله. طيب، في المرات اللي فاتت المحاضرة الأولى والتانية عرفنا إن في حاجة عندنا كده اسمها سيكونس، وده سيكونس صاعد عبارة عن موجة جت بعدها تصحيح، وبعد كده انطلقت موجة تانية صاعدة، وعرفنا إن احنا بنجيب الفيبوناتشي ريتريسمنت نرسمه من أول الموجة لآخرها في الاتجاه الصاعد، وعرفنا إن في منطقة اسمها المنطقة الذهبية دخل ليها السعر وخرج منها، وهنا اتحقق عندي الشرط الأول، ومن بعدها انطلق السعر للصعود ليكسر القمة A، وهنا اتحقق الشرط الثاني، وهنا هتكون هي نقطة الدخول بالنسبة لي. وسبق وقلت لحضراتكم ان نقطة الدخول دي هي نقطة غير مثالية، وانها تتميز بالخطورة، ولو انها نقطة صحيحة. الناس اللي مركزة معايا، طب ليه يا دكتور محمد النقطة دي خطر شوية او مش هي اصح مكان؟ يعني لان باختصار شديد الستوب لوس بتاعي هيكون بعيد، هيكون تحت البي او هيكون تحت نقطة الصفر، وبالتالي نسبة المخاطرة عالية بالمقارنة بالهدف. يعني انا مثلا لو جيت هنا جبت الفيبوناتشي اكستنشن، وزي ما اتعلمنا يعني حددت الهدف في المنطقة اللي هي 3 خطوط لونهم اسود دول، وعملت هنا مستطيل، وانا اطمح ان نقطة سي توصل لي وهي الهدف، هيكون عندي الستوب لوز لا يتناسب مع الهدف، ممكن يبقى 1-1 او يبقى الهدف اكبر منه شوية، فالصفقة دي ما بتبقاش صفقة شيك اوي يعني. طيب، فين نقطة الدخول المثالية؟ هو ده موضوع المحاضرة بتاعت النهاردة. اللي بيحصل يا حضرات ان انا بمجرد اختراق القمة وتفعيل السيكونس زي ما انا قلت لحضراتكم، بياخد السعر سلوك، استنوا بس امسح البتاع دي كده، بس كده، بياخد السعر عندي سلوك وهو صاعد متجه للهدف. بما ان الهدف بعيد، فالسوق محتاج ضخ كبير من الاموال وسيولة عالية من المشترين علشان يكسر هنا ويطلع يجري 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 يضرب الهدف. وفي الحقيقة يا جماعة ده ما بيحصلش، بيحصل في اوقات قليلة جدا من السوق. طب ايه اللي بيحصل يا دكتور محمد في السوق؟ انا هقول لحضرتك. اللي بيحصل ان هو مجرد ما بيكسر هنا ما بيبقاش عنده سيولة كفاية، فبيبدأ ينزل تاني صحاح، يجمع سيولة ويجمع اوردرات للشراء، وبعدين يطلع تاني ويتجه نحو الهدف. وهنا تظهر عندي النقطة المثالية للدخول، وهي نقطة البي سي. تعالوا بس كده ايه نكتب جنبها بي سي علشان الناس تعرف احنا بنتكلم عن ايه. ماشي، شكرا يا فندم. بي سي ايه هي البي سي؟ البي سي هي المستوى التصحيحي للموجة بي سي، يعني نقطة دخول فرعية، مستوى تصحيحي فرعي. وهنا بقى المستوى ده رائع، الموجة تطلع تريح، تحمل مجموعة من الأوردرات، وتبدأ تتحرك في طريقها تاني نحو الهدف. ومن هنا أنا أقدر أضع
اوردر شراء معلق في هذه المنطقة. الستوب لوز بتاعي يا حضرات هيكون فين؟ الستوب لوز بتاعي بصوا بقى هيكون فين المرة دي؟ هيكون هنا قريب جدا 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 ومميز وجميل. الهدف بتاعي هيكون فين؟ السي، منطقة الهدف اللي انا كنت محددها مسبقا. فالصفقة دي اضمن واريح وانسب واشيك للناس اللي رؤوس اموالها صغيرة وعايزة تحافظ فيهم على كل سنت. طب دكتور محمد، حضرتك في تداولاتك الشخصية هل بتدخل بمجرد اختراق القمة ايه وتتجه للهدف، ولا بتنتظر التصحيح علشان يعمل بي سي؟ الإجابة هي إن أنا بستعمل الطريقتين. بمجرد كسر القمة A باخد اوردر شراء متجه نحو C، وهنا يحصل قدامي أحد السيناريوهين. السيناريو الأول إن ربنا يكرمني والسعر يمشي على طول يجري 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 ويضرب الهدف، فبقول الحمد لله. السيناريو التاني إن السعر ما بيجريش، يفرمل، يرجع يصحح، يعمل لي نقطة بي سي أدخل منها دخول تاني، والدخول التاني هو الدخول المثالي، والصفقتين يمشوا في اتجاه الهدف. وهنا يطلع لي سؤال مهم جدا من واحد يقول لي طب يا دكتور كده الموضوع بقى خطر ليه؟ لأن أنا دخلت صفقتين، صفقة من هنا وصفقة من هنا. طب إيه رأيك بقى إن السعر ممكن ينعكس عليك أنت كده ويخبط لك الستوب وتخسر بدل الصفقة صفقتين؟ أقول لحضرتك كلامك صحيح بس مش قوي. ليه؟ لأن أنا لو دخلت من هنا وخسرت، تعال نقول إن أنا هخسر $5، وتعالى نقول ان في صفقة تعزيزية انا خدتها هنا من منطقة البي سي وضربت عندي برضو ستوب، ولكن اللي انت مش واخد بالك منه ان الستوب هنا صغير. فهنا بدل ما اخسر 5 يا سيدي معلش علشان خاطري تعال على نفسك وخليهم $5.50 او $6. بص النص الكوباية المليان، تلاقي نفسك لو كسبت بإذن الله تكسب صفقتين. الصفقة دي من هنا تكسب $5 مثلا او $10 او 20، والصفقة دي لو البي سي جنبها او اعلى منها او اقل منها تكسب $7 $8. فمجموع المكسب مقارنة بالخسارة مجموع يحترم. فلو انا عندي ادارة راس مال وانا ملتزم بحجم لوت قليل، لا يضرني اي شيء في ان انا ادخل من هذه النقطة واتحمل الانعكاس طالما انا ملتزم بادارة راس مالي، وطالما ان اداره راس مالي تسمح لي بعدم الطمع واللوت القليل. اوكي طيب نقطه البي سي دي بقى بتتحدد ازاي يا حضرات؟ اقول لكم بتتحدد ازاي. تعالوا بس ايه نمسح الكلام ده كده علشان نشوف نقطه البي سي بتتحدد ازاي. نقطه البي سي زي ما قلنا هي تصحيح للموجه الاخيره في السيكونس اللي هي البي سي. اخترقت من هنا وطلعت طبعا ما طلعتش ضربة الهدف. تعالوا نقول مثلا جزافا يعني هي طلعت وقفت هنا. طب هي لو طلعت وقفت هنا وبدأ السعر يعمل لي انعكاس بسيط هنا، ظهرت شمعة او شمعتين او 3 علامة انعكاسية والسعر بدأ ينزل تاني، كل اللي انا هعمله ان انا همسك الفيبوناتشي ريتريسمنت الاساسي واجي عند النقطة B اللي هي أقل نقطة في التصحيح، والنقطة C اللي هي مش C بقى، تعالوا نقول اللي هي آخر نقطة قبل ما السعر ينعكس، وأعمل كده وتظهر عندي المنطقة الذهبية بعلامة المستطيل. أعمل هنا علامة كده مظلمة، والعلامة دي هي اللي أنا هنتظر فيها السعر ينزل، وبعد ما ينزل يكون مجهز اوردر معلق للشراء والستوب بتاعه بيكون تحت، وبعد كده اتجه باذن الله الى الهدف. طبعا خدوا بالكم بقى من حاجه ونقطه فنيه، ودي هتاخدنا على المرحله اللي بعدها، ان الهدف يا حضرات لو بعيد فممكن يظهر عندي اكتر من بي سي. يظهر بي سي هنا والسعر وهو طالع يقف ويروح عامل لي بي سي هاية تانية صغيرة، وبعد كده يطلع، وبعد كده يعمل لي بي سي هاية تالتة صغيرة،
بيسيهات كتير بقى، وبعدين يروح يضرب الهدف. طب دكتور محمد، انت بتدخل من انهي بي سي فيهم؟ يا سيدي انا بدخل من الاساسية، وبدخل من البي سي الاولى، وادخل من البي سي التانية، وادخل من البي سي التالتة، لحد ما اضرب الهدف. ليك عندي حاجة سيكونس، وانا حللته صح، واخدت منه 4 صفقات للصعود. الصفقة الاولى من اختراق القمة، الصفقة التانية من البي سي الاولاني، ربنا كرمني وعمل بي سي تاني دخلت، ربنا كرمني وعمل بي سي تالت دخلت. وهنا انا بقيت محلل شاطر، اخدت 4 صفقات في نفس الاتجاه. اسمحوا لي بقى نطلع وندخل على المرحلة الجديدة. المرحلة الجديدة بتقول لحضرتك ان البي سي ده شكله كده عمل له سيكونس، اقول لك صح، والبي سي ده شكله كده عمل سيكونس، اقول لك صح. ايه ده؟ هو ممكن يبقى عندي سيكونسات صغيرة جوه سيكونس كبير، مظبوط. هو ده النقطة الجديدة. بس قبل ما نروح لها، تعالوا كده نطلع اي امثلة من على الشرط عشان المعلومة تثبت. ايه ده؟ انا شايف سيكونس هنا، و شايف سيكونس هنا هابط اهو. تعالوا نرسم. خدوا بالكم احنا بنشتغل لايف، انا مش مجهز حاجة والله، بس يعني بكلمكم وبدردش مع نفسي. ايوه، بدأنا من هنا، وصلنا هنا، السعر دخل للمنطقة الذهبية، طلع منها، وهنا أقول اتحقق أول شرط، ولكن لم يتم تفعيل السيكونس بعد. مش السعر مش السعر مش السعر مش السعر، وتم الاختراق هنا، وهنا تم تحقيق تاني شرط، والذكي دخل من هنا. طب النوع الأذكى يا فندم دخل منين؟ النوع الأذكى يا فندم مشي مع الموجة لحد ما وقفت وعملت له علامة انعكاسية وطلعت، فجاب الفيبوناتشي. تعالوا بس كده ايه، نحدد المنطقة دي ونمسح الفيبوناتشي الأساسي اللي أنا رسمته عشان ما يلخبطش ناس كتير. خدوا بالكم أنا كده ايه، عايز أروح للسي بقى. تعالوا نرسمها بالمرة. أدي 0 A و B أعلى نقطة، والسي هي تحت، بس أنا لسه مش عارف هي فين. لما أجيب الفيبوناتشي التاني الإكستنشن هعرف. المهم يا حضرات، إن أنا كان عندي خط بتاع القاعدة، وهنا دي نقطة الدخول بتاعت الناس الذكية. طب فين نقطة الدخول بتاعت الناس الأذكى اللي خايفة على راس مالها؟ الناس اللي خايفة على راس مالها يا فندم هتاخد فيبوناتشي من هنا لحد هنا. شوفوا ما دخلتش، استنوا استنوا استنوا، تحلوا بالصبر تحلوا بالصبر. فظهر عندي في المنطقة الذهبية هذه المنطقة اللي أنا ظللتها، اللي هي بتاعت الموجة الكاملة بي سي. وهنا عملت اوردر معلق. الاوردر المعلق ده يا فندم ستوب لوس بتاعه كان فوق المنطقة مباشرة، لكن ده كان الستوب بتاعه فوق الموجة نفسها، فده اقل خطورة واضمن. طب تيجوا نشوف كده الهدف اصلا هو فين. الهدف اهو يا فندم، بالفيبوناتشي اكستنشن 0 A B، المنطقة السوداء دي. تعالوا بقى نشوف كده ايه اللي حصل هنا مع بعض. اللي حصل يا فندم انت وهو يا محترم يا جميل يا اللي بتسمعني، ان انا مجرد ما اخترقت السيكونس وتفعل الموجة، جريت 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 جريت، ضربت الهدف. لو انا حاطط الهدف هنا، طب لو انا متحلي بالصبر هستنى لما يصحح ويديني منطقة البي سي اللي هي هنا، وبعدها هدخل بمجرد ما المنطقة يتم اختراقها طالع نازل، يعني يدخل السعر فيها يطلع منها. اول ما يطلع منها بعلق اوردر الهبوط واحط الستوب لازق فيها، والسعر يجري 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 يضرب الهدف، واقول لحضراتكم مبروك. فاللي دخل من هنا الحمد لله كسب، واللي دخل من هنا الحمد لله كسب بشياكة اكتر وبمخاطرة اقل. نرجع تاني اللي انا كنت بقوله. فين اللي انا كنت بقوله؟ انا كنت بقوله اتمسح على خيرة الله.
طيب اللي انا كنت بقوله يا بهوات ان السيكونس ده بيبقى جواه سيكونسات صغيرة. يعني ده حاجة كده اسمها المتروشكا. المتروشكا دي هي فين؟ انا كنت مجهزها اهي. المتروشكا دي نظرية او لعبة روسية عبارة عن شوية عرايس كده متزينين وشكلهم حلو. العروسة الصغيرة دي ينفع تتحط جوه دي، ودي ينفع تتحط جوه دي، ودي ينفع تتحط جوه دي، ودي ينفع تتحط جوه دي. فكل واحدة من عرايس الصغيرة دي ينفع تتحط وتبقى عروسة واحدة، والعروسة الواحدة دي ينفع تتجزأ فتبقى عرايس صغيرة. وعلى فكرة المبدأ ده اللي ربنا سبحانه وتعالى أصلا خالق بيه الكون. يعني نظام الذرات، التركيبة الذرية، النواة والإلكترون اللي بيدور حوالين النواة في نظام هو بالظبط نفس النظام الفلكي اللي هو شمس وحواليه كواكب. فانت اصغر نظام ربنا سبحانه وتعالى خلقه هو اكبر نظام ربنا سبحانه وخلقه. فالكون كله يسير بنظرية المتروشكا. وده معناه ان مثلا الحركة اللي انا هعلم لكم عليها دي بتاعت الموجة الاولى في السيكونس اللي هي من 0 ل A دي، لو انا قلت انها على فريم ال4 ساعات مثلا، ممكن اروح لفريم اقل اللي هو فريم الربع ساعة او فريم ال5 دقايق حتى، الاقي ان هذه الحركة عاملة لي سيكونس وانا مش واخد بالي. فاهمين حاجة؟ فالحركة دي سيكونس. طب الحركة الصغيرة اللي نازلة دي ممكن تبقى نازلة بصورة سيكونس. فانا مجرد ما اقعد اقلب في الفريمات الاقي ان الحركة الاولى طالعة بسيكونس، والاقي ان الحركة التانية نازلة بسيكونس، والاقي ان الحركة التالتة طالعة بسيكونس. فهمنا؟ يبقى انا لما ملاقيش سيكونس اعمل ايه؟ اغير الفريم فيطلع لي سيكونسات صغيرة جوه السيكونس الكبير. والحركة دي بقى بتخلي التداول بتاعك اكثر سهولة ومتعة، وبتخليك مبسوط جدا وانت بتتداول في الاس كي سيستم. تعالوا ناخد مثال، ولو ان انا مش عارف انا هلاقي مثال ولا لا، ولكن تعالوا نشوف السيكونس اللي احنا خدناه اخباره ايه. مش ده سيكونس؟ يعني من هنا لهنا لهنا، مش ده سيكونس؟ اهو ده سيكونس. طيب تعالوا بقى كده نمسح ايه، ننظف عشان العين تشوف. وهعمل يا سيدي علامة. ده سيكونس كامل على فريم الساعة اهو من اوله لاخره. اروح بقى على فريم الساعة، يبقى اروح مثلا 5 دقايق. تعالوا نروح ل5 دقايق. يا سلام، شايفين حاجة؟ انا مش شايف. استنوا بقى لما نشوف احنا حطينا العلامة دي فين. يجري. طبعا هي الشموع كترت وشكلنا مش هنلاقي اصلا العلامة. العلامة راحت فين؟ طيب طول وقت الفيديو ده بقى مش مني، طول وقت الفيديو ان انا مش محضر وبشتغل لايف، فقشطة يعني تمام. يا جماعة العلامة مفيش علامة اصلا. ماشي انا اسف. طيب هو عموما طب تعالوا ناخد على الفريم الصغير. تعالوا نطلع سيكونس. يلا ادينا بنضرب. ايه ده؟ انا شفت علامة. طيب هوب سيكونس هوب. الحمد لله انا اتعودت. 0 A B دخلت في المنطقة الذهبية، والسي هتبقى فوق بس انا مش عارف هي فين. صح؟ اختراق القمة، اشتغل السيكونس. انا بس محتاج احدد السي بعد كده نتكلم. بي ادي السي وادي الهدف. صح كده السي بتاعتنا حضرات بقت هنا. ادي ده سيكونس. اتفقنا سيكونس كامل على ال5 دقايق. تعالوا نروح كده على ربع ساعة.
نجد ان السيكونس اللي احنا علمناه ده، نوسع بقى كده، وسع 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 وسع، فينك يا متروشكا؟ على الربع ساعة، فهو أيضا سيكونس وهي حركة. طيب تيجوا نقول كده على الساعة، هنلاقي على الساعة إن ده بقى حركة واحدة، يعني السيكونس ده بقى هنا حركة واحدة، مع العلم إن أنا ممكن أمسك تاني وأرسم فيبوناتشي تاني على القمة دي، ألاقيه فعل المنطقة، طلع كسر، هوب أروح محدد هدف، الهدف ده من هنا لهنا لهنا، يطلع عندي سيكونس جديد ضرب هدفه. صح ولا أنا بتكلم غلط؟ يبقى أنا عندي الحركة الأولى اللي هي دي كانت في فريم أصغر سيكونس، فأنا كشخص بقيت خبير بقى وفاهم والدنيا معايا تمام، هلعب براحتي، سيكونس طالع وسيكونس نازل وسيكونس صغير جوه سيكونس كبير وسيكونس كبير اتفكك لسيكونسات صغيرة. طب أنا لو متداول مبتدئ وحاسس إن أنا راسم غلط وشاكك إن الفيبوناتشي ده مش متظبط، قلب في الفريمات، اصغر واكبر، وحاول تستخرج سيكونس في نفس المنطقة، هتلاقي ان ربنا كده فتحها عليك، وهتلاقي ان هنا دي منطقة الهدف على فريم الساعة، وعلى فريم الاربع ساعات دي منطقة تصحيح البي سي، وهتلاقي ان هي نفس المنطقة دي هتلاقيها منطقة الدبليو سي ال، انا جاي لها في الكلام، وهكذا. فتلاقي ان التداول بالاس كي اصبح ممتع بفضل المتروشكا. طيب عشان ما اطولش عليكم ننتقل للنقطة الأخيرة، والنقطة الأخيرة احنا النهاردة عرفنا البي سي وقلنا انها نقطة دخول مثالية، وهي عبارة عن نقطة تصحيح ثانوية تساعدني في معرفة الاتجاه لاستكمال السيكونس، وعرفنا مبدأ المتروشكا. وهندخل دلوقتي على لعبة جميلة جدا اسمها هول كوريكشن ليفل، أو ما يطلق عليها WCL. WCL ايه هي يا دكتور محمد WCL؟ هنشوف سيكونس صاعد، والسي هو الهدف، وخلاص بقى انا مش محتاج اقول لكم ان احنا رسمنا الفيبوناتشي وتاكدنا ان السيكونس شغال، وتاكدنا ان هو اخترق ودخلنا وضربنا الهدف، خلصنا الصفقة اصلا. يعني احنا هنا جينا رحنا محددين بالفيبوناتشي اكستنشن وحددنا الهدف، وبنقول لنفسنا اصلا مبروك الهدف اتضرب، ربنا يبارك فيك، شكرا يا فندم، شكرا يا فندم. هل بقى في هذه اللحظه اقفل اللابتوب وامشي واقول الحمد لله، ولا استكمل؟ في نوع من المتداولين يحب بقى ياخد الاتجاه طالع نازل رايح جاي يمين شمال كسبان وبيلم فلوس هنا وهنا. فالدبليو سي ال قايم على مبدأ المتروشكا، اللي هو ايه؟ اللي هو ان السيكونس بالكامل من الزيرو للسي يعتبر حركة. فاذا لو انا قلت ان هنا دي المنطقة اللي اتضرب فيها الهدف وهي السي، ممكن اخد فيبوناتشي من اول الزيرو لحد السي، فيظهر عندي منطقة ذهبية. المنطقة الذهبية هنا هي الهول كوريكشن ليفل، او التصحيح الكلي لهذه الموجة اللي هي 0 A B C، ده السيكونس كامل. وهنا انا اتوقع انعكاس الاتجاه بعد ضرب الهدف، اتوقع كلامي واضح، لنتجه للWCL. طيب السي اللي هو الهدف، سبق وشفنا انه مش لازم يضرب الهدف بالظبط وينعكس، لا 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 مش صح. ساعات ده بيعدي وبياخد الهدف ويطلع ولا كأنه شايفه، ضرب الهدف ومكمل وبيصعد وبيكمل صعود. دكتور محمد احدد WCL ازاي؟ والله يا فندم حضرتك بتحدد WCL لما السيكونس كله يخلص،
يعني نوصل لحد القمة ويبدأ السعر ينعكس. هنا اقدر اقول لك السيكونس خلص، وهنا اقدر اقول لك خد فيبوناتشي، وهنا ابدا اقول لك ارسم WCL. طب ادخل امتى يا دكتور محمد صفقة هبوط واستهدف WCL؟ حضرتك تدخل لما المنطقة دي السعر يعديها طالع نازل، زي المنطقة الذهبية بالظبط. مجرد اختراقها الأعلى ثم اختراقها الأسفل والخروج منها نقدر ناخد صفقة للهبوط لنتجه نحو WCL. طبعا الستوب بتاعنا برضو بيكون قريب، وهي صفقة تعتبر مضمونة. أنا من وجهة نظري إن هذه الصفقة ما بحبش أدخلها قوي. يعني لو حد سألني أنا على المستوى الشخصي ما بحبش أدخل الصفقة بتاعة WCL دي. لو قدامي صفقتين، واحدة سيكونس في الاتجاه واحدة WCL، أفضل أخد السيكونس اللي مع الاتجاه. ليه؟ لأن خد بالك إن هذه الصفقة هي عكس اتجاه السوق. السيكونس صاعد، صفقاتي كلها صعود مع اتجاه العام للسوق، ولكن هذه الصفقة أنا أستهدف بها الهبوط للتصحيح على مستوى الهول كوريكشن ليفل اللي هو WCL. وطالما انت رضيت تاخد صفقة للهبوط عكس اتجاه السوق، يجب عليك ان تتحمل، ويجب عليك انك تتأكد ان السعر مش هينزل بسرعة يخبطها. لا يا حبيبي، ده نازل تصحيحي وهيحرق دمك وهياخد وقت، ومش هينزل كده. ده هينزل يفضل يرقص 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 لحد ما يوصل لمنطقة التصحيح الكلي المسمى WCL. فعلشان كده انا ما بحبش اخد النوعيه دي من الصفقات. يطلع هنا بعد كده يروح نازل كده، يمكن يروح طالع كده، يمكن يروح نازل كده، بعد كده يفضل يرقص لي هنا، بيصحح الباشا، وبعد كده يروح نازل لحد ما يضرب الهدف بتاعه. اتفقنا؟ عشان كده الناس اللي انا بعلمها في الكورس بقول لهم انت بتاخد الهدف بتاع WCL خده على الخط الاقرب الاول، ما تاخدوش لنص المنطقه. مش احنا في الهدف في السي كنا بناخد نص المنطقه، وقلت لكم في المحاضره اللي فاتت خير الامور الوسط. لا، هنا خير الامور اولها بقى هنا، لان اصلا بنسبه قليله السعر هيخترق WCL او يوصل لنصها. فخلينا في المضمون، فاحنا بناخد الهدف على اول خط، على اول منطقه. طب دكتور محمد حضرتك بتتداول اصلا WCL ولا لا؟ الاجابه هي طبعا بتداول WCL. ليه؟ لان مش دايما السوق حضرتك تصحى الصبح تشرب النسكافيه تفتح تلاقي سيكونسات بتترسم قدامك صاعده بتقول لك تعالى خد دي، او سيكونسات هابطه. ساعات كتير السوق ما بيديكش فرص السيكونس، فبيكون بيصحح، بيكون بطيء، بتكون السيوله فيه مش حلوه. فانا هقعد بقى اتفرج على السوق وما اخدش صفقات؟ لا، تقديرا لوقتي وتقديرا لتحليلي انا بدخل صفقه WCL في حاله عدم توافر السيكونس. طب سؤال تاني، هل في فرصة اني ادخل صفقة للهبوط WCL وهذه الصفقة تكون مضمونة؟ اقول لك حل اعلى. مجرد ما تخترق هذه المنطقة وتحس انها نازلة ورايحة WCL، ممكن ربنا يكرمك وتلاقي ان السعر نازل من هنا من المنطقة دي على صورة سيكونس، فتلاقيه نزل وبعدين طلع صح، وبعد ما يطلع يصحح ينزل مرة أخرى علشان يصيب الهدف في منطقة WCL. وهنا صفقتك بقت مضمونة أكثر. ليه؟ لأن أنا رسمت الفيبوناتشي على السيكونس الهابط وعملت عليه نفس الشروط وحققت عليه نفس الأهداف، والأهداف ديت هنلاقيها سبحان الله، شوف حكمة ربك يا مؤمن، إنها هي منطقة WCL. وهنا أقدر أقول لكم إنها بقت صفقة WCL تحولت من صفقة غير مضمونة لصفقة مضمونة، أو من صفقة ضمانها قليل لصفقة ضمانها كبير. أنا كده خلصت، عرفنا الBC، عرفنا WCL، عرفنا مبدأ المتروشكا. أنت الآن قادر على التدريب، قادر على ان انت تسألني وتناقشني في جروب التليجرام او في كومنتات اليوتيوب في اي وقت، ان شاء الله هنكون بنرد عليك. المحاضرة الجاية هنشرح شوية فنيات
داخلية في الموجات المكونة للسيكونس في الاس كي، وهي مهمة للي عايز يعمل أرقام كبيرة من الاس كي، ولكن أنت الآن قادر على التداول. يليها محاضرة أو اتنين مدتها هتكون كبيرة، لأن ده هيبقى لايف مفتوح على قناة التليجرام مع الناس اللي أخدت الكورس، وهنبدأ نرسم مع بعض ونحلل السوق ونشوف فرصه، وهنبدأ ندخل كمان بحسابات تجريبية وحقيقية إن شاء الله. أتمنى من حضراتكم إن انتوا ما تحرموناش من الدعاء، ويا رب يا رب تكونوا مستفيدين من الكورس اللي أنا بقدمه. يا رب ما كنش طولت على حضراتكم، وإلى اللقاء. المحاضرة الرابعة اللي مش هتنزل بكرة، ممكن تاخد يومين 3، لأن أنا مشغول الفترة الجاية في شوية حاجات كده. وإن شاء الله نكون دايما على تواصل، وربنا يرزقنا ويرزقكم الخير. شكرا لحضراتكم.